السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتكم، قناة مشاهد خياطة ووصفات. اليوم غنشارك معكم هاد الثوب او الفصاله كيفاش طلعت هاد الجلابه اللي كنت شاركت معكم الثوب في مشترياتي. كما كنت قلت لكم شريته ب 35 درهم المتر، هو ديال السورفيتات. وانايا عشقت هاد الجلابه هكا، جلابه sport تلبس مع السبرديله، وفي نفس الوقت درتها عريضه، الكتاف شوية طايحين، عجبوني هكا. خديت الفصاله من واحد التريكو كيعجبني بزاف فصالتو، يعني عريض، سواء كنتي رقيقه غليظة كتلبسيه كيجي معايا. المهم خديت الفصاله كما قلت لكم منه، وحاولت انني ندخل عليه هنايا جيب داك poche kangourou وصافي. هنا في الخلف درت هاد ال truc هذا اللي كنت شريته، راه حتى هو كنت خديتها ب 40 درهم، راه حتى هي شاركتها معكم في مشترياتي. وكنت تخيلت الجلابه تكون هكا، ما بغيتهاش simple كلها، وتقريبا طلعت عليا البياسه كلها بشي 130 درهم ولا 120 درهم. كما كتشوفوا البنات هنايا الثوب شديتو وطويتو على العرض، طويتو على 4 باش يخرج ليا الامام والخلف مسدودين، وتقريبا شي 95 سنتيم اللي حسبت، خليتها هي اللي غنخدم عليها حيت ما بغيتش العرض بزاف في التحت. المهم هنايا غادي ندير النصف ديال الكتاف اللي انايا خديتهم من التريكو، كيعجبني، ما بغيتش ندير كتافي انا فيهم 20. هنايا درت 21 ونص، هي 43. normalement عندي غير 40، لكن انا بغيتهم طايحين شوية. صافي غادي نهبط ب3 وغادي نلاقي 8 ديال العنق مع ديك 3. وهنايا غادي نحسب تقريبا 23 باش غنهبط. وفي الصدر غادي كما كتعرفوا دائما كنديروا دوره الصدر مقسومة على 4، وهنايا غادي نقسم هذاك التركيز على 2. غادي ندخل ب1 سنتيم، غادي نجيب ال pistolet ديالي وغادي نحطو، غندوزو من ديك النقطة ديال 1 سنتيم ومع داك 3، ديك النقطة 3، وغادي نصاوب التركيز ديالي بهاد الطريقة هكا. هنايا غنهبط من خط الصدر بالخط الحوض، وعفوا ديما كنخطأ في هذاك الخط الحوض، كنقول خط الخصر، هو راه خط الحوض او la tour de bassin. غادي نعبر تقريبا، غنجي عاوتاني من خط الصدر غنهبط للخط الوسط ب 14 سنتيم، دائما كنديرها هذه حتى في البلدي. وغادي نقص 1، مثلا درت 30 في الصدر غادي نقص غادي ندير 29 في الوسط. وما تنساوش تزيدوا، انا هاد القياسات هادو راه زايدة فيهم سنتيم ديال الخياطة. المهم هنا غنلاقي الوسط مع خط ديال الحوض. غادي نعبر الطول اللي بغيت، درت فيه 1.40 متر، داخله فيها سنتيمات الخياطة، بغيتها شوية طويلة باش الا لبست السبرديله تجيني نازله، تجيني كسوه نازله. المهم كما كتشوفوا هنايا شديت ال pistolet ولاقيته مع ال bassin، وفي التحت في الحوض رانا عفوا في التحت رانا عبرت 39، وهنايا جيت هبطت ب2 سنتيم ديال العنق هنا، وغادي نلاقيها بال pistolet. صافي هادشي اللي كاين. دابا غنقطع البياسه ديالي. هنا غنحيد الخلف على الامام وغنحاول نعبر 16 سنتيم مائلة ديال العنق تاع الامام. نجيب سنتيم ونعبر 16، وغادي نديرها يعني غنلاقيها، ما غنقورش بال pistolet، غنلاقيها هكا، غنلاقيها بالمثلث النقط مع بعضياتو. ودابا غنقطع. استغفر الله. هنا هاد الطرف راه شاط ليا في التحت ديال منين قطعت الكسوة ديالي، شاط ليا لتحت، يعني شاط ليا القب والجياب و راه زعما كيشد الثوب. هنايا غادي نصاوب القب، ورانا دايرة لكم فيديو اللي موضح بزاف القب اللي كنخدم به انايا. فهنا في البلاصة اللي مبليه ولا اللي مطويه كنعبر 30 وكنعبر 42 في الطول، ولكن هنايا غادي نعبر غير 40 سنتيم حيت بيتو قصير. صافي هنا غندير واحد الاطار هكا، كنشوفي فين جاتني ديك النقطة ديال 40، وغادي نطلع ب13 سنتيم، وغادي نحسب 26 سنتيم اللي كتكون في العنق. غادي نحسبها من ديك 40 ملاقيه مع ديك 13 اللي حسبت. صافي هنايا غادي ندير النقاط، يعني ديك 26 مع 30، وغادي نلاقي 26 مع 40 هكا. غادي نقسمها على جوج، غتعطيني 13، وغنحاول انني نصاوب بال pistolet. صافي هنا غادي نزيد واحد 3 سنتيم، نسيتها ما زدتهاش من الجهة ديال 40، فما ما تنساوهاش نتوما. انا غنزيدها من الجهة الاخرى، وهي راه بحال بحال بالنسبة لي انا بحال بحال، لانه غندير السير. كنت غنقطع من تما ونسيت، عاد تفكرت 3 سنتيم باش نطوي الجهة اللي كتكون فيها السير وتكون شوية عريضة باش يدخل ليا فيها السير مزيان. المهم. صافي هنايا زدت 3 سنتيم غادي نقطعها. وهنايا في هاد القنت هذا غادي نحسب 6 سنتيم حتى ل 8، انا غنحسب هي 6 صافي، يعني حتى ل 8 الا بغيتو التقويره تجيكم دائريه، ما يجيكمش مقنات بحال ديال الجلابه، يعني يجيكم مدور بحال تاع ال survêt. صافي انا ما غنديرش، تقريبا غندير 6 سنتيم وغنقطع على شكل دائرة. وما بغيتوش مدور بزاف. المهم صافي هنا ساليت القب وساليت الخلف والامام. دابا غندوز لكم شاط ليا واحد تقريبا 50 سنتيم من ديك الجهة اللي لهيه، غادي نشدها غنطويها على الطول وغنعاود نطويها على العرض على هذا الشكل هكا كما كتشوفوا، باش يخرجوا ليا جوج ديال الكمام. المهم لكم غنفصلوا عادي، كنت فصلتو معكم، شحال من مرة، يعني بلا ما نبقى نعاود. هنايا درتو دغيا بالزربه كما كتعرفوا، كديروا خط متوازي مع الثوب وكتهبطوا ب 11، انا كنهبط ب 11 سنتيم، و كنشوفوا شحال عندنا في التركيز. هنايا عندي تقريبا 28، قسمتها على جوج وعاود قسمت على جوج ودرت هذوك التقويره ديال اللي كتكون الفوق. وهنايا حسبت تقريبا 15 في راس الكم. صافي دابا غنقطع لكم ديالي عادي، ما تنساوش تزيدوا سنتيم ديال الخياطة. وهنايا غنجيب الامام وغادي نحاول انني ندير باش نفينيه ال finition ديالو. هنايا تقريبا درت 14 سنتيم، انا ما حسبتش عيني ميزاني، وغنحاول انني نقطع هكا على حساب ال col ديال الامام. عيني ميزاني ما حسبتش الصراحة. هنايا درت حتى النص ديال الكتف صافي، وجبتو دائري من التحت على هذا الشكل هذا. صافي هادشي اللي كاين، وها البياسه ديالي وجدات. وهذا هو الشكل الاخير ديال الجلابه ديالنا les sports لابسها انا مع البانطوفه، وباقي ما درتش ليها السير. ان شاء الله دابا نديرو لها، حيت ما عنديش دوك اللعيبات اللي باش كنفينيو تيكونوا الحديد، باقي ما خديتهمش، والسير راه كاين. صافي غادي ندير لها غير السير اللي بقى ليا. وهذا هو الشكل الاخير ديالها. نتمنى تعجبكم، ولا عجبتكم ما تبخلوش عليا بال like. تهلاو في راسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.